دخل ملك الموت سلم على رسول الله، قال يا رسول الله إن ربي أمرني بقبض جميع الأرواح دون أن أستأذن، إلا أنت يا رسول الله أمرني أن أستأذن عليك، أتأذن لي يا رسول الله أن أقبض الروح المباركة؟ فقال النبي يا أخي أمهلني حتى يصل إلي أخي وحبيبي جبرائيل. فانتظر، وإذا بجبرائيل نزل جلس عند يمين رسول الله، وميكائيل على يسار رسول الله، وعلي أخذ برأس النبي وضعه في حجره، وقال لملك الموت على بركة الله. جلس ملك الموت عند قدمي رسول الله قائلا بسم الله. هاي يا جماعة روح النبي أعظم إنسان في الوجود. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله، وقبض الروح الشريفة. يقول أمير المؤمنين والله فاضت روح رسول الله بين صدري ووجهي، ومسحت بها على وجهي، فأغمض عينه وقام علي ينادي ومحمدا. سمعت فاطمة ما تحملت، صارت تنادي وأبتا ومحمدا.